السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نديكم معايا لواحد المحل كيبيع الأسماك، أنواع دي الأسماك. بغيتكم تكتشفوا معايا الأسماك الموجودة في قطر، كاينين الناس اللي معارفينش الأنواع دي السمك. يلا معايا باش تشوفوا. ₺15 للكيلو. أيوة. هذا كلام ماهر ماثيل مال باكستاني. باكستاني. أيوة. 31 للكيلو. أيوة. هذا بلح البحر بوزروق، سبحان الله شوف اللون ديالو أخضر. هذا كتلة، هذا كلام. هذا نفرات ديال مالندي. شنو يسوي هاي مال الفرن مال؟ هذا رقم جلي. جري. أيوة. يعني هذا للشوي. هذا سلمون. هذا سلمون. خليهم يشوفوا ما شاء الله شو كبيرة. هذا هذا المعطي، هذا شكل الرينجي ما شاء الله. هذا سيبريم مال تركي. سيبريم تركي. هذا بلطي صح؟ بلطي بلطي ايوه مال بنغلاديش. هذا بنغلاديش ايوه. هذا ممكن تسووه في الفرن؟ لا لا. أو شوي؟ شوي مع باربيكيو. أيوة. وهاي؟ هذا مشوي باربيكيو زين، مقلي. مشوي مقلي أيوة. هذا سيباس مشوي. سيباس مال؟ مال تركيا. أيوة. هذا أم روبيان مال باكستان. أم روبيان ما شاء الله، وين هاي اللي فيها البيض؟ خليهم يشوفوا. وين هاي كبير في إيجز؟ لا هذا. أيوة. استاكوزا ما شاء الله شوفوا ال لوبستر طبعا من باكستان. لوبستر هاي ام الروبيان يقولوا لها. ايوه هنا القبقب من باكستان. الكراب هذا باكستاني. هذول روبيان من باكستان. هذا روبيان عندهم ما شاء الله يعني مختلف. شوفوا الحبه هاي ما شاء الله كبيره. شوفوا في هذا بعد، هذا مال الهند. لا كله باكستاني. كله باكستاني؟ ليش انت مكتوب هنا هند؟ هاي بوري صح؟ هذا شنو اسم؟ بوري مال باكستان. هذا كله مال باكستان ما شاء الله؟ هاي؟ هذا مال قطر. هذا السمك الأحمر على ما أظن سميته النهاش. الأحمر. هاي ربيب، شنو هاي؟ مال قطر بعد صح؟ هاي. هذا هامور. هذا السمان. هذا كنعد. هي كله قطري صح؟ ما شاء الله. هذا بعد صح؟ هامور. ₺35 للكيلو. هي الشعري. هذا فيه شوك واجد صح؟ أيوة. هذا يجي بس مقلي. هذا بس مقلي. وهي شنو؟ هذا شوم. شوم. هذا مقلي. هاي اي هذا كيف بس مشوي. بس جريد. جريد ها؟ في اثنين انواع، في الكبير وهي الصغير. هذا زبيدي. يعني انواع، يعني انا بوريكم يعني انواع السمك في قطر. روهو. شنو هاي روهو؟ هذا انا اول مره اشوفه بصراحه. هاي في شوك واجد. ايوه يعني بس يجي مشوي او مقلي. شوفوا هاي حلو ما شاء الله في الوان. هذا بعد تبع هذا بس مقلي. هاي فاسكار. هاي كل السمك هذه الأنواع قطرية. المحل هذا موجود في أم صلال، اللي يحب يجي يشتري. فريش
كله فريش.